هجوم حاد على معتصم النهار بعد احتفاله بعيد ميلاد زوجته وتجاهله العدوان الإسرائيلي على لبنان. استحوا. تصدر اسم الفنان السوري معتصم النهار محركات البحث والترند بعد أن تعرض لموجة هجوم حادة إثر احتفاله بعيد ميلاد زوجته وتجاهله للعدوان الإسرائيلي على لبنان وسوريا. وفي التفاصيل، احتفل الفنان السوري معتصم النهار بعيد ميلاد زوجته لين برنجكجي، إذ عبر عن مشاعره بكلمات مؤثرة ووصفها بأنها نور أيامه، متمنياً لها السعادة والنجاح الدائم. ونشر معتصم عبر حسابه على إنستغرام صورة لزوجته وأرفقها بتعليق يعبر فيه عن حبه الكبير وفخره بوجودها في حياته، وكتب: كل عيد وأنت بخير لأجمل جزء من حياتي، أنت منبع الحب والسعادة، في هذا اليوم المميز أتمنى لك السعادة الدائمة والنجاح والحب. وفي ختام تعليقه أكد معتصم على عمق العلاقة التي تجمعهما، إذ قال: أنت النور الذي ينير أيامي، وأتمنى أن أكون بجانبك دائما وأراقب ابتسامتك. بدورها أعادت لين برنجكجي نشر معايدة زوجها وألفقتها بكلمة حبي مع إيموجي القلوب الحمراء، كما نشرت صورة عائلية تجمعها مع معتصم وابنتها ساندرا معبرة عن السعادة التي تشعر بها بجانبهما، وعلقت: فصل جديد. وتعرض معتصم النهار لموجة هجوم حادة من الجمهور، إذ اعتبروا أن الوقت غير مناسب للاحتفال لأن هناك أبرياء وأطفال تقتل كل يوم، فكتب أحدهم: أهم شيء أعياد الميلاد والقبلات والناس عم تندبح وتتهجر وبيوت عم تتدمر. وأضاف آخر: يا ريت تعيد أنت ومرتك لوحدكم، في ناس عم بتموت بلبنان وسوريا وما عندهم أكل، وأيضا لو سمحتوا ما تنشروا هيك مواضيع، في أطفال عم بتموت وناس بالطريق، ارحموا حتى الله يرحمكم. وكتب آخر: استحوا على دمكم وترفعوا عن تفاهتكم احتراما لقدسية ما يجري الآن. يذكر أنه في وقت سابق وجه معتصم النهار رسالة شديدة اللهجة حيث أعرب عن تضامنه الكامل مع الشعب اللبناني. وفي التفاصيل، أكد الممثل السوري معتصم النهار عبر صفحته على إنستغرام أن أبواب السوريين مفتوحة للبنانيين، وقال: طول عمر أبوابنا مفتوحة لبعض، بيوتكم كانت بيوت إلنا بالأوقات الصعبة وبيوتنا اليوم وكل يوم مفتوحة إلكم. وأضاف معتصم النهار في منشور أرفقه بصورة معبرة: كنا ورح نبقى دايما روح وحدة ببلدين، سلام وحب من دمشق وكل شبر بسوريا لبيروت وكل شبر بلبنان. يذكر أنه ليس أول منشور لمعتصم النهار يعبر فيه عن غضبه من الهجمات الأخيرة التي يتعرض لها لبنان، فسبق أن وصف ما حدث بالإجرام الوحشي وقال: إجرام وحشي ما عاد ينوصف بأي كلام، يا رب تحفظ لبنان وأهله من كل شر ومكروه. يا محمد شو يا الله أكبر.